لنا فينا ضعيفا ولولا راتك لرجمناك وما انت علينا بعزيز. قال يا قوم رهتي ولكم لا تحزنوا وراكم برياء ان ربي بما تعملون محيط. ويا قوم اعملوا ولا مكانتكم مني عامل فسوف تعلمون من ياتي عذابي يخزي ومن وقعت فارتقبوا اني معكم رقيب. ولما جاء امرنا نجينا شعيبا والذين امنوا معه برحمتنا واخذت الذين ظلموا الساحه واصبحوا في ديارهم جاثمين. كأن لم يغنوا فيها الا بعدا لمدين كما بعد ثمود. ولقد ارسلنا موسى باياتنا وسلطان مبين الى فرعون وملئه فاتبعوا فرعون ما امر فرعون برشيد يقدم قومه يوم القيامه فورد من النار ووضم الله بخير مردود. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين سبحان إلى فرعون ومن فاتبعوا فرعون ما أمر فرعون برشيد يقدم قومه يوم القيامة فأورده النار وبئس الورد المورود وألقوا فيها دينارا يوم القيامة بئس الرجل المفروض. ذلك من أنباء القرآن نقصه إليك منها قائم وحسيب ما ظلمناهم ولكن ظلموا أنفسهم ما أغنى عنهم آلتهم الذي يدعون من دون الله من شيء لما جاء أمر بكم ما جاءتهم غير تثبيت. وكذلك أخبر بك إذا أخذ القرى به ظالما إن أخذه أليم شديد إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة ذلك اليوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود. وما نحن إلا رجل معذور يوم يأتي لا تكرم نصر الله بإذنه فمنهم شقي وسعيد. فأما الذين شقوا فإن فيها زفير وشهيق خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك إن ربك فعال لما يريد. وأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك عطاء غير مجهود. فلا تك في مرية ما يعبد هؤلاء ما يعبدون إلا كما يعبد آباؤهم من قبل وإنا لموفون نصيبهم غير منقوص. ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كبر تبقى من قول واستقم كما وحقق الصلاة والسلام على رسوله من الليل وأخذنا به الذكر على أهل القرآن الكافرين وصدق إن الله لا يضيع والمحسنين فالأعداء من كل المؤمنين من عليه الصلاة والسلام قليلا ضيعهم واتبع الذين ظلموا ما كفروا وكانوا به ما كانوا يقولون القرآن مثل آدم يشهدون. ولو شاء ربك لجعلنا أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم ثم تكلموا بالعمل أن جعلنا من الناس أجمعين. وكلا نقص عليك من أنباء رسل ما نصدق به فؤادك وياك في هذا الحكم موعظة وذكرى للمؤمنين. وقل الذين لا يؤمنون أولئك مكانت كنا عاملون وانتظروا إنا منتظرون ولله غيب السماوات والأرض يجل ما كله فاعبده وتوكل عليه وما ربك بغافل عما تعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را تلك آيات كتاب مبين إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصد رؤياك على إخوتك ويكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على بيت من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم. لقد كان في يوسف رحمته آيات للسائلين إذ قال ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن بعدنا أبانا في ضلال مبين نقل مسوية الحوى ضيح لكم وجابيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. قال قائل منهم لا تدخلوا يوسف والقوا فيه عجابا للرجال تأخذ بعض السيارة المنفاجر قال يا أبانا ما لنا تأمن على يوسف وإنا له لناصحون أرسلوا معنا غدا يرقى ويلم له لحارس. قال إني يحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكل الذئب وأنتم عنه غافلون. قالوا لئن أكله الذئب ونحن كنا لخاسرون فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوا في غيابة الجنوب وأوحينا إليه تنبئنهم بأمرهم هذا هم لا يشعرون.
وجاءوا أباهم عشاء يبكون قالوا يا أبا إنا ذهبنا نستبق وطننا يوسف عند متاعنا فعمل حزيه وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. فجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دربا قال يا بشرى هذا غلام أصل كذا والله عليم بما يعملون. وشروه بثمن بخس دراهم معدودا وكانوا فيه من الزاهدين. وقال الذي اشترى من مصر لامرأته أكملي مثواه وعسى أن ينفعنا أو نتخذ ولدا وكذلك مكنا ليوسف في الذي ونعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. وراودته التي في بيتها نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. ولقد همت به مهما بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين. فاستبق الباب وقدت قميصا من دبر والف يا سيدها لك الباب قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا يجزى عذاب أليم. سبحان الله سبحان الله. قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت ومن الكاذبين وإن كان قميصه قد من دبر قال من قبل فصدق. قال هي راودتني عن نفسي وشاهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت ومن الكاذبين وإن كان قد من قبل فصدقت ومن الكاذبين قد من دبر فكذبت ومن الصادقين. فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم. يوسف أعرض عن هذا واصطوي ذنبك إنك كنت من الخاطئين. سبحان الله. وقال نسوة في المدينة امرأة التي تراود فتاة نسي قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين. فلما سمعت بمكرهن أرسلت وأعدت لهن متكئا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرجيهن. فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن هاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. قالت فذلكن الذي لم تؤمني فيه ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمر ليسجنن ويكون من الصاغرين. قال رب اسجن واحفظ مما يدعونني إليه ولا تصرفني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين. فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن واسمي لي ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجنن حتى حين. ودخل معه السجن فتيان قال أحدهما إني أراني أسرع عمرا وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير من بنا بالأويه إنا نراك من المحسنين. قال لا يأتيك ما طعام ترزقاني إلا من بعد ما بتأويله قبل أن يأتيك ما ذلك ما علمني ربي إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالله كافرون. واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. يا صاحبي السجن أرباب متفرقون خير من الله الواحد القهار ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن الحكم إلا لله أمر لا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا ذلك الدين القيم. ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. يا صاحبي السجن عما أحدكما فيصير أبوه حمراء وما الآخر ويغلو تأكل دم راسه يقول يلمر الذي فيه تصفيان. وقال للذي ظن أنه ناج من مسكن عند ربك فانساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين. وقال الملك إني أرى سبع بقرات سمان يأكلون سبع سنوات. وقال الملك إني أرى سبع بقرات سمان يأكلون سبع نجاب وسبع سمرات خضر وسبع يابسات. يا أيها الملأ أفتوني في رؤياي منكم للرؤيا تعقلون. قالوا وزغات غلام ما نحن بذاكر اللحام بعالمين. وقال الذي نجا منهما وذكر بعض أمتنا ربكم تأويله فاسلون يوسف وأيها الصديق وافتنا في سبع بقرات ثمان يأكلون سبع نجاب وسبع سمرات خضر وسبع يابسات إلا الذي هدي الناس لم يعلمون. سبحان الله سبحان الله. قال تزرعون سبع سنين دابا فما حصدتم في سنبله إلا قليلا مما تأكلون ثم يأتي من بعد ذلك سبع شداد يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحسنون. ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس فيه يعصرون. وقال الملك ائتوني به فلما جاء الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأل ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن إن ربي بكيدهن عليم.
قال ما حسبكم نزرات يوسف النسي قلنا حاشا لله ما علمنا عليه من سوء. قالت امرأة العزيز الآن حصل الحق وأنا راودته عن نفسه وإنه لمن الصادقين. ذلك ليعلم أني لم أحر بالأبي وأن الله لا يهدي كيد الخائنين.